زين، 17 سنة منذ استلامك مهام تدريب شباب نادي الناصرية لغاية اليوم، البعض من المدربين منزعج لانك طوال هاي الفترة ما انطيتهم الفرصة الكافيه لتدريب شباب نادي الناصرية. وش العلاقة انا ما اعطيتهم فرصة؟ ليش انت ما تقول عباس فضل السبع؟ ليش ما تقول قدها؟ او صرت ما قبل حج احسان. انا بزمن فاقد، الله يذكره بالخير، ابو محمد او تحياتنا. اجى حج حسان بقاني، تمام؟ اجت ادارة مؤقتة بعد حج حسان بقوني، النوب او رجع حج حسان هم بقاني، اجى ودكتور سعد والادارة الجديدة هم بقوني، ليش؟ بس بالبداية كانت خلافات عليه. تصير خلافات، وجهات ونظر، اكو ناس عندها مآرب اخرى، اكو ناس عندها افكار اخرى، احنا او نحترم افكار الناس، فما خلوني الا اكو امتيازات. اكو ميزات بهذا الشخص. يعني انا هسه راح اجيك الموضوع الرديف، صار اشكال فريق الرديف، تمام؟ هسه يعني تقريبا او قبل شهرين المدرب استقال، الكابتن حسن صار عنده ظرف، يعني صار عنده وفاة الوالدة الله يرحمها. بيش تعاني النادي بيمه؟ ابو عباس فضل. صرت انا مدرب اليوم على الرديف وعلى الشباب، الجمعة اسافر مع الرديف، السبت اسافر مع الشباب. يصير، ماكو شيء ما يصير. يصير. انا اليوم موظف بالنادي، فانا هسه بعيد عن القانونيا، انا احكي لك ليش جابوني بالرديف اضافه الى باعتبار انت هاي الفئة مدرب العام وتعرف اللاعبين. باعتبار يعرفون انا على قدر المسؤولية، هسه بعيد عن كل هاي الامور، وبالفعل وجبت لهم 7 نقاط من 3 مباريات. زين، لا سامح الله لو كانت النتائج سلبية هذه السنه، هل ستبادر بالاستقاله احتراما لتاريخ شباب نادي الناصريه ام ستنتظر قرار الهيئة المؤقتة؟ الهيئة المؤقتة قرارها واضح. احنا ما رايدين نتائج، رايدين بناء صحيح ولاعبين. يا عباس فضل مثل ما وديت لنا جابر وابو يعني هاي بس انت لو كل الفئات؟ لا، كل الفئات. يعني هسه اذا اكو فريق مثلا يخسر بعد لعبتين ثلاثة ما يغيرون المدرب؟ بعد هم او قرارهم واضح. مو انت هسه جاي تقول احنا الهيئة المؤقتة تقول احنا ما مطالبينكم بنتائج. اي، ما مطالبين. يعني بعد ثلاث مباريات اربع اذا فريق خسر من الفئات العمرية ما يغيرون المدرب؟ ما اعتقد يغيرون. واذا غيروا؟ بعد هم، شوف، اقول لك اكو مرات او قرارات انية، بس هم الناس جاي ينظرون على البعيد. مؤيد، سؤال، كابتن مؤيد ليش ما غيروه من خسر وصار راي عام وصار جمهور؟ فريق، انا هسه تريد نجاوبك مثلا، فريق بعد قريب على المنافسه، صح النتائج متذبذبه بس يعني. اذا شنو عندهم بعد او نظر ما عندهم وقرارات انية مستعجله. فشنو وكل قرار دخل اول مرة يمتصون وغضب الجمهور، بعدين شنو ياخذون يوم ويومين يلا يتخذون القرار. يعني هاي ميزة.